كلشي بخير، مبروك عواشركم. في اطار الدروس وعن بعد التطبيقيه، وفي اطار لي غوسات اللي كنديرو اليوم. غادي نقترح عليكم البايلا فالونسيانا. دونك اللي غادي نحتاجو بيان سور غادي نحتاجو الحوت. غير هو الحوت اللي كنديرو الكروفيت بيان سور، شويه ديال الكروفيت، شويه ديال الكالامار ودو بواسون بلون. داكوغ، هذا الميرنا ما يمكنش نديرو الميرنا لان الميرنا كتفرتت. كاع الحوت اللي ملي كيطيب كيبقى قاصح كيبقى شاد. وشتو شي جنيوحات ديال الدجاج شتيهم كنكونوا غسلناهم وحيدنا منهم الجلده. وديك كروفيت غامباس ولا ديك كروفيت غريز اللي يكونوا كبار، انا اللي لقيت في السوق هو هادشي كنهزوه. اللي غادي نحطوه هو اللي غادي تحط لينا في بور ديكوري لا بايلا ديالنا. بالنسبه لي زانغريديون غادي نحتاجو ان دومي غلاس دو بوف. ها هو، هذا سي ان دومي غلاس دو بوف مصايبو، الملحه، شويه د البزار، التحميره، هنايا 6 ديال لي غوس داي اشي، شويه ديال القزبور على فان دو لا بريباراسيون غنحتاجوه، زيت العاديه، زيت الزيتون، الزعفران الحر، نص فلفله حمراء ونص فلفله يا خضراء يا صفراء. بيان سور غير خصنا واحد 200 غرام ديال لوري. ابخي كل واحد كيعزل لوري اللي كيوالمو. انا كندير لوري جون هنايا باش ما كيتعصطش ليا. بصله كبيره مشلضه، الفلفله حاره، الصوجا ايباس، لا صوص بواسون اي de la sauce tomate cuite, sauce tomate cuite préparée. غادي نديرو شويه ديال الزيت ديالنا في المقله ديالنا فين غنوجدو لا بريباراسيون. كنلوحو البصله ديالنا، كنلوحو مع الثومه ديالنا، كنديرو التحميره، اسي، البزار، لا صوص بواسون ديالنا، لا صوص ميو ميو. هادي كنكثرو منها بوغ رولوفي لو غو ديال الحوت في البلايلا ديالنا. فوالا، اي اون ميلونج لي زانغريديون ديالنا. لا بروميير بريباراسيون ديالنا هي بدات كتوجد. البصله والثومه ديالنا هما داكشي كنهزو من مغرفه ديال البويون ديالنا، كنهزوه به باش غادي ديكلاصيو لا بروميير كوش ديالنا ديال البصله والثومه. اون ديكلاص بها وكنحكو مزيان. كنطلعو هاد لا صوص ميو ميو اللي درنا مع العطريه اللي درنا كلها. كيبقى لينا شويه ديال الزعفران الحر، كنهزو اون توت بوتيت بانسي ديال واحد 5 ولا 6 ديال الشعرات، كنحكوهم كنلوحهم هنايا ديال الزعفران الحر، وكنخليوهم يعاودوا يتريدويزاو بين ما تعلكات لينا البصله ديالنا، تخدمات بيان كوم يفو. بحال بدات كتحرق لينا البصله ديالنا، راه لو غو كيخرج لينا في هاد لا بغيلو اللي كاينه. كنعاودو نهزو اون اوت كويير، اون اوت لوش ديال لو دومي غلاس ديالنا دو بوف ولا دو بولي، اي اون ديغلاس به دو سيت مانيير. نفس العمليه، هاد العمليه كنبقاو كنديروها حتى كنساليو لو دومي غلاس ديالنا كله. بون لي زامي، لا بريباراسيون ديالنا لا باز قربت توجد. كنهزو واحد لو دومي سيترون كنخويوه، من بعد كنديرو ليكيفالون ديال 2 ولا 3 كويير ا سوب ديال لا صوص طوماط ديالنا. كنخويوها بيان سور، كنخلطو من بعد. اون فوا طرا لينا هادشي اش كنديرو، اون فوا وجدات لينا لا بريباراسيون ديالنا كنهزو الحوت ديالنا كامل توت لا بريباراسيون. كنكرطو بحال قلتي داك لو بتي جو اللي كيلوح لينا الحوت او روبو، كنوجدو به كنديكلاسيو به البايلا ديالنا كوم سا دو سيت مانيير. اي اون اتون واحد 5 مينوت لو طون ان الحوت يطلق لينا الماء ديالو في المقله ديالنا. عاد كنديرو الرز ديالنا. الوغ ملي كتبدا تغلي لينا لا بايلا، كنلوحو لي زيل دو بولي ديالنا، كنحطوهم
في لابايلا كنخلطوهم حتى هما مع الحوت اللي درنا. بون لي زامي ديالنا البايلا ديالنا هي بدات كتوجد، بدينا كنقربنا نساليو. دونك دابا وصلنا لو ستاد ديال لو ري. اول حاجه دونك كنبداو نفرقوا لو ري ديالنا بحال هكا دو سيت مانيير. دونك اون فوا كتلوحوا لي بروميير كوش ديال لو ري، اش كندير انا؟ كنهز لا سباتول ديالي اون بوا et je fais pénétrer le riz à l'intérieur de la poêle d'Eli. D'accord? Comme ça. Alors, une fois que tu as la première couche de l'arroz, on ajoute une autre couche من الفوق. كتزاد bien comme il faut باش الرز ديالنا كيجي homogène. بون لي زامي البايلا ديالنا راه حنا قربنا نساليوها، قربت توجد لينا. دابا راه حنا في لو ستاد فينال. دونك دخلنا لو ستاد ديال لا ديكوراسيون. كنهزو هاد الحامضه ديالنا درناها الوسط باش تجينا البايلا ديكوري. جوج فلفلات حارين كنحطوهم هنايا على الانتيريور كيتقبو كنحطوهم مع البايلا باش يطيبوا معاها. بون من بعد كاين اللي كيتقبهم اون فورشات باش يخرج لو كود الحار. انا ما كنديروش لان بون راكم عارفين كاين اللي عزيز عليه الحار كاين لا. من بعد لي كروفيت لي غامباس ديالنا كنهزوهم كنحطوهم دو سيت مانيير الفوق. سي بور ديكوري البايلا ديالنا. بون لي زامي هانتوما كتشوفوا البايلا راهي لا بروميير بريباراسيون ديالها هي طاحت. من بعد كنهزو شويه ديال المسخون كنلوحو ديريكتومون، كنحاولوا نعمروها كلها كومبليتمون. الوغ بوغ انفورماسيون البايلا كتسقى 3 المرات. لا بروميير هي السقيه الاولانيه، ومن بعد اون اروزي اون دوزيام فوا هي هادي، et on va arroser une troisième fois. Une fois qu'on arrose comme ça, on la couvre بالبابي الومنيوم. انا غنوريكم لا مانيير كلها غتغطى بالبابي الومنيوم. دونك هانتوما كتشوفوا الاخوان البايلا ديالنا هي دي غطيتها بالالومنيوم وخليتها غير ملي تنفس نخليها طيب على خاطرها. من بعد غادي نهزوها. انا كندخلها للفران كتكمل لا كويسون ديالها، وكاين اللي ما كيخليهاش تكمل لا كويسون. مازال اون ديرنيير تكنيك غنوريها لكم حتى الاخر بوغ ريلوفي لو غو. لي زامي دابا وصلنا لو ستاد فينال. كنهزو القزبور ديالنا كنديرو فيه شويه ديال زيت العود ليكيفالون ديال واحد 2 ولا 3 كويير ديال زيت العود ويل دوليف. داكور. وكنديرو لا صوص طوماط ديالنا. لا طوماط ان بو ليكيفالون ديال اون كويير سوب دويل دوليف ديالنا. وكنخلطو بيان كوم يلفو. البابي الومنيوم ديالنا كنهزو شويه ديال هاد القزبور ديالنا اللي درناه مع لا صوص. Ça c'est pour relever le goût ديالنا. Voilà. Et on l'étale sur la paella de cette manière. Les amis, la paella valencienne ديالنا elle est prête. واش غادي نقول لكم؟ c'est un pur délice. دقتها elle est magnifique, elle est délicieuse. بسلامتكم علينا، بالصحة والراحة للجميع، و جيسبر تكون عجبتكم لا غوسيت ديال اليوم.